بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت. وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت. وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت. وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت. علمت نفس ما أحضرت. علمت نفس فلا أقسم بالخنس. الجوار الكنس. فلا أقسم بالخنس. الجوار الكنس. آمنت بالله. صدق الله العظيم.